يا أهلا وسهلا يا أرض، احفظي ما عليكي. أهلا وسهلا بالآنسة سعاد. نهاد. نهاد، لا تواخذينا مشان الله، عتبك على الذاكرة، الواحد من كتر الهموم صاير عم ينسى. تفضلي تفضلي، ليش واقفة؟ تفضلي تقبري قلبي. أهلا وميت سهلا، خطوة عزيزة. لك عدي شباك. إيه. لك الواحد ما بيعرف كيف بده يتشكر الطب النسواني اللي خلانا نتعرف على هيك وش. لك أهلين مع أبو مقداد، أنت بأمان وأمانة. قلت لك محسوبك الهارون. مياو مياو. أهلا وسهلا، لا تخشي شيء. لك يا أهلا وسهلا بالست سعاد، قصدي نهاد. اطلعوا لبرا، ما بتشوف حدا هون. مو على كيفك، القصة صار بدها حل. ما بدي حل شي شرفي مجاور، اتركيني لحالي يلا. ولك اصحى بقى، فيق، يلي صار صار، والهريبة ما بتحل المشكلة. تاني مرة واحد بالدنيا بيرشني بكاس العرق على وشي. أول واحد وسخة وحقير وبيكرهني اسمه أبو مقداد، والتاني أمي، أكتر حدا بالدنيا بيحبني، هيك المفروض. والله يا أبو جابر مو الدنيا شغلة غريبة عجيبة. لك يا أمي بوس إيدك تصحى على حالك، أبوك مات والله رحمه، وأختك صارت بالسجن، أنا ما بدي إياك تروح أنت كمان يا أمي. ولك أنا رحت من زمان، بس أنتم مو حاسين. خلاص كلنا حاسين فيك، كلنا حاسين فيك يا جابر، بس أنت اللي مش حاسس فينا أو ما عاد فارقة معك. جابر إذا مش عشان أمك وأختك وأنا وبنتك، عشان أختك اللي بالحبس، أنت لازم تطلع يا جابر، لازم تطلع. حتكون 60 جهنم إن شاء الله، بعمره ما حدا يوقف معكم، أنا ما عاد واقف مع حدا، خلاص أنا كسرت الدف، بدي ضل سكرين. ولك ما حد بيبيع عرضه، أختك هاي عرضك وعرضنا، حتى لو شو ما عملت يا جابر. مالك مالك؟ وأنا بعد جسمي مشان ما بيع عرضي يا بنت الحلال، ولا أنا ما بينحكى معي هالحكي ولا. وعشان انت اللي ما بنحكى معك هذا الحكي لازم احكي لك، ولك صار لك 3 ايام قاعد نسينا بالشارع. الله ارحمنا ارحمنا. انا لو نسيانكم ما كنت شربت يا بنت الحرام. انا عم بشرب مشان انساكم، ولك انا تعبت، اطلعوا من حياتي، اطلعوا اطلعوا والله العظيم تعبت، ولك تعبت، اطلعوا اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا. يا الله. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل. يا الله يا الله. مرت عمي، اجى. ابو الزين. تفضل تفضل يا اخوي. يا ابني اهلين وسهلين. يسعد صباحك يا خالتي. عزيز خليكي خليكي خليكي. الله يرضى عليك. شلونك؟ الله يرضى عليك. الحمد لله رب العالمين. انا ابو الزين. وسرعة العام منك. والله نجوى حكت لي كثير عنك، لهيك شجعت ابعت خبر وراك، بلكي بيكون الحل على ايديك. ايه لكن الفكرة يا امي، ان شاء الله ما بصير لك الخير. ان شاء الله يا رب. الله يسمع منك. لا تاخذيني، انا ما صبحت عليك، التهيت بامي ام جابر فتلبكت شوي. ولا يهمك، اهلا وسهلا فيك. اهلين. ايه خالتي، وين عم ينام جابر؟ بغرفة المرحوم ابوه. يا اخويا ابو الزين، الله يسعدك ويخليك. انت عارف احنا الاربعة عملنا من بعض الله غير جابر. بدي منك انك تخليه يطلع من اللي هو فيه. الله يخليك. خلص يا اختي، ولو بتوصيني على جابر، جابر اخي، انا بيهون علي باخي. ابن اصول، الله يكثر من امثالك. الله يخليك يا رب. طيب انا اسمحوا لي فوت شوفه. تفضل يا اخوي. يا رب. جابر، جابر. شو جابك لهون يا خاين؟ والله جابني الشوق اللي في عيونك يا جميل سلم. لك شبك مجنون؟ شو جابر؟ شو لسه نايم؟ لا صاحي منيح يا رفيقي يا صاحبي يا هشام يا أبو، بس ما بدي حدا يوسخ لي وينجس تخت أبو جابر، فما؟ ليش عم تحكي معي هيك؟ بحكي مثل المعوني يا أبو الزيت، بعتني. سكران أنت؟ شو عم تخبص على بكرة الصبح؟ وليد طلع من المحل قبل ما يخلص المليون، يعني راح لي فوق كل شي صار 300,000 ليرة. أنا ما بعتك وأنا ما بخون يا جابر. 300,000 تبعك عندي بالبيت، إمتى بدك إياهم حاضرين. شو عم تضحك علي أنت ولا؟ فكرني لعبة بإيديك؟ ما بكفي كل الدنيا عم تضحك علي؟ ناقصني واحد مثلك أنا. واحد مثلي؟ لا يا جابر. لا تتمسكن. ليش طلعته ولا؟ ولك طلعته مشان ما يلعب الشيطان براسه ويروح يشتكي علي وعليك. لك عجدك كذاب، عجبك كذب. ماشي، وين 300,000؟ عم لك عندي بالبيت. عندك بالبيت؟ ايه. كيف سحبتهم؟ الله يخلص الشان. جاوبني. هلا هي قصة بدها غير حكي. لو ما طلعتوا من عندك من المحل وخلتني كانت ما تورطت اختي ورشت مية النار على وليد وفضحتها وبهدلتها في العالم. هلا بتحملني مسؤولية غلط اختك؟ يعني انا لك لسه عم تزعل لك ابو زين، لك عيد تزعل كمان. جابر وحياة اللي خلق لك لا تحلف، استر على عرضك. اخي فهمني الشغلة، ليش طلعته؟ لك عم اقول لك مشان ما ينقبر ينضرب على قلبه ويشتكي علي وعليك. لك عندي يا جحش. لك انا جحش، انا حمار، انا كر، بس فهمني شلون قدرت تسحب المصاري من البيت؟ فهمني اشرح لي يا جحش. هلا بنحكي فيها بعدين. بدك تحكي فيها بعدين؟ يلا برا ولا يلا برا.